قبل ما تشري الدار وتحط فيها واحد الزبالة ديال الفلوس، يعني استثمار ديال العمر، غادي نوريك واحد الطرق اللي هما مزيانين باش ما تخسرش، باش غتستافد من الدعم، باش غتشري دار في بلاصة مزيانه. هادو هما الاغلاط اللي ما ديرش. بزاف ديال الناس كيمشيو كيسكنوا في شي عمارات، ما كيسولوش الا كان فيها شي واحد psychopathe ولا شي واحد حماق، فهمتي؟ هذاك راه صافي كتولي باغي تبيع هذيك الدار. donc هذه اللي كتسمى ال due diligence، يعني الابحاث ديالكم قبل ما تسكنوا في شي immeuble ولا في شي شارع ولا في شي حي. سولوا عليه مزيان، واش داك الشارع مزيان، واش بخير، واش الامور مزيانه، واش كل شيء هو هذا. هذا غلط كيكلف الناس بزاف ديال الفلوس. كاين واحد الغلط اخر، مثلا اللي كيمشي هو كيشري الشقة في premier étage، كيكون الرقم ديالها 27، ملي كيكتبوا ليه في الوراق كيكتبوا ليه الشقة في premier étage الرقم ديالها 25. داكشي علاش عاوتاني هاد القضية هادي تاكد مزيان ملي تاخذ الشقة ديالك، تاكد من الوريقات ديالك. ما كنتيش كتفهم تقدر تاخذ استشاره من عند شي واحد notaire، ولا تاخذ استشاره من عند شي واحد خبير، ولا شي واحد topographe يقدر يشوف لك هاد الامور هادي. غادي نجيو عاوتاني واحد الغلط اللي كيديروه بزاف ديال الناس في العقار، ما كيردوش ليه البال، حتى هو كيكلفهم يعني ملايين وملايين كثيرة. بزاف ديال الناس ملي كيبغيو يشريو واحد l'appartement كيشريهاش مقاده كيف ما هو بغا. دابا ملي كياخذها بواحد الثمن كيجي يصاوبها كيخسر عليها بزاف ديال الفلوس، كتولي مقيومه عليها بواحد الثمن واحد اخر. ملي كتجي وكتعاود تبني هنا كيمشيو لك بزاف ديال الفلوس، وبزاف ديال الناس يعني تقولبوا في هذه القضية. وحتى الناس اللي باغيين يستافدوا من الدعم ياخذوا فيه شقق كبار بحال عندنا في اسفي، donc تاخذ appartement ب 30 مليون في 10 مليون ديال الدعم كتكون كبيرة، حتى دوك كيبقاو فرص اللي هما زوينين. الناس يتبعوا مزيان، يعني يرجعوا للفيديوهات اللي كندير، يتبعوا الخطوات مزيان ديال الدعم باش هما ما يتقولبوش ويعاود يضيع عليهم الوقت ولا يضيع عليهم الفلوس. بحال مثلا في جديدة يقدروا يشريو appartement ب 20 مليون كبيرة حتى في البحر centre-ville، يعني كلشي اللي بغيتي. وحتى عندنا شقق في النواصر 87 مليون كبار تقدر تسكن فيهم ثلاثة البيوت وصالون، تكريهم يعني شي حاجة ديال المونديال بحال هكا وتخدم بهم مزيان. عندنا حتى استثمارات كبيرة من 17 مليون بحال اللي غنجيبو في محمديه، ولا 23 مليون في الجديدة يعني محل تجاري. عندنا 78 مليون في رشمار بيروات، يعني شي حاجة اللي هي واعرة. كنشكركم بزاف على 120 مليون vues اللي وصلتونا ليها، صراحة هذا شرف لينا كبير بزاف. وحتى الناس اللي عندهم مشاريع اللي هما زوينين واعرين، يعني سواء في كازا ولا في النواحي اللي غنقدروا حنايا يشرفوا لينا كما كيقول كيحمروا الوجه، يدويو معنا ويتواصلوا معنا، مرحبا بكم. وكنشكركم بزاف على مشاهده هذا الفيديو هذا. الناس اللي باغيين يستثمروا حتى المليار ولا 100 مليار، يعني اي مشروع استثماري تواصلوا معنا، وشكرا.